احتفل الفنان المصري عصام كاريكا بزفاف ابنته المخرجة ماي كاريكا اللي أقيم في أحد الفنادق بالقاهرة، وحضروا عدد كبير من النجوم من بينهم تامر حسني ويسرى وهند عاكف وأحمد آدم ومصطفى حجاج وحميد الشاعري وبوسي ومنذر ريحنة وعزيز وغيرهم من النجوم، بالإضافة للعديد من الإعلاميين أبرزهم تامر أمين وداليا مطر.